السلام عليكم حبابي الزوينين، كدايرين؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وعلى خير. اولا وبداية كنبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. هذا الفيديو رمضان كريم، كنتمنى يا ربي يدخل عليكم هذا الشهر بالصحة والعافية وبكل ما كتمناو يا ربي، وزيادة الرزق يا ربي. اللي كتمنى شي حاجة يا ربي تيسرها ليه، واللي باغا تولد الله يعطيه الذرية الصالحة، واللي مسجون الله يطلق سراحه، واللي مريض الله يشافيه، والله يرحم امواتنا جميعا يا رب العالمين، ويرحم الزوج ديالي. كنتمنى تكونوا بخير. اسمحوا لي على الغبرة، راني كنت عيانه شي شوية صراحة. الا كتسمعوا الصوت ديالي باقي شي شوية ماشي هو هذاك، ولكن شفت راسي غبرت عليكم قلت والو خصني نحط لكم فيديو. صراحة توحشتكم بزاف، توحشت الهضرة ديالكم الزوينة، les commentaires ديالكم. شفت راسي بديت عاوتاني كندخل شي شوية عاوتاني بحال كيجيني داك الاكتئاب. صافي قلت لا خاصني نحيد عاوتاني. كنحارب نفسي البنات، كنحاول انني نحارب هاد الحالة اللي انا فيها. كنتمنى الله العلي، نتمنى الله سبحانه وتعالى يقدرني يا ربي وهاد الشهر المبارك انني نتخطى هاد الازمة هادي. يا البنات عافاكم الله، عرفتي راه كنهضر معكم راه بحال كنهضر مع خواتاتي، حيت عارفاكم كتحسوا بيا داكشي علاش. فاي حاجة كنبغي نشاركها معكم صغيرة كبيرة. هذا ما كان اليوم هذا الفيديو هذا، جيت واخا صراحة ما فيهش شي حاجة اللي vraiment هذا، ولكن جيت نشارك معكم النهار ديالي كيفاش داز النهار قبل يومين قبل رمضان عفوا. كان واحد النهار اللي مشتوي بزاف، وجيت au même temps نجاوب على شي تعاليق اللي شي وحدين ماشي بزاف، اللي كنت شاركت معكم واحد الفيديو ديال التقضيه، وشوفوا واحد الكاشير ديال خديته من هنايا من واحد supermarché، قالوا لي كتاكلي لحم حرام، هاد اللحم حرام. البنات انا شوفوا هنا غادية باش نشري اللحم حلال، يعني باش نوصل للمدينة اللي فيها الجزار خاصني 30 كيلومتر، يعني كنمشي خاصني نشد الكار. انا ما عمرني ما شديت الكار، اول مرة غادي نشد الكار، حيت فاش كان راجلي الله يرحمه كنتسنى حتى كيرجع كنمشي كنتقدى اللحم اللي غيقدني تقريبا دوك المدة كاملة فاش ما كيكونش هو. وبعض المرات كان كيديني شي حد، ولا بما ان راجلي الله يرحمه ما كاينش، وبما ان ملي كنقولوا كيغيب المش كيخرجوا الفيران وما عرفت شنو هذاك الشيء كيقولوا، يعني une fois كيغيب الانسان كلشي كيسد عليك. ف انا شهرين تقريبا من نهار توفى راجلي الله يرحمه ما بقيتش كليت اللحم على ود هذا المشكل، لان انا ما عنديش الجزار حدايا، الجزار بعيد عليا ب 30 كيلومتر. وكنظن باللي يعني قرروا العلماء على ان الا ما كانش حداك الجزار اللي كيبيع اللحم حلال، راه كيقولوا يقدر بعض المرات الانسان ياكلو الا ما عندوش البديل. ورغم ذلك انا ما تناكلوش لان ما تيدوش ليا الله يسمح ليا، هذا من جهة. وصافي هادشي اللي كان بغيت نفسر غير هاد النقطة لهاد الناس هادو اللي كيحللوا ويحرموا وما ما عارفينش شنو كاين. voilà هنا كما كتشوفوا معايا كان واحد النهار اللي مشتوي، كنت مريضه بزاف، واللي زاد كمل عليا هو هاد الشتا وهاد البرد اللي مشيت فيه، وبقيت جالسة كنتسنى الكار والشتا والبرد. ووصلت لهنايا تقديت الحمد لله داكشي اللي خاصني كامل بدوك الغدايد اللي كما كنقولوا تنطلب عباد الله يديوني، وكما كنقولوا كلشي قلب وجهه، فماشي مشكل. هذه واحد سميتو période غتفوت ان شاء الله. وكنوصيكم بهذه المناسبة البنات اللي جات لاوروبا تعلم جوج حوايج هما السلاح ديالها، تعلم اللغة وتعلم تسوق. انا الغلط اللي درت انني ما تعلمتش نسوق، عندي ال permis ولكن ما تعلمتش نسوق، غلط كبير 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 ارتكبته وانا كنخلصو دابا. كطلب عباد الله وهادي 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 بزاف ديال الحوايج. كاين اللي عنده شغال والله يحسن العوان كتعرفوا راه مشغول، وكاين اللي هذا صافي. المهم كما كنقولوا اللهم من الاحسن الانسان يعول على راسو. الواحد الغربة راه بحر، الا ما كنتيش كتعرف تعوم غتغرق. هادشي اللي كان الخلاصة القول اللي غنقول لكم. هنا جيت كنحس براسي ملي كندخل لهاد المحل صراحة شي جزار مغربي كنحس براسي بحال في المغرب، كتفاجئ قلبي شي شوية كنشوف المناضه سمحوا لي، كنشوف هواي، كنشوف بومس. نتوما شوفوا البنات معايا هاد فانتا شكون اللي عقل عليها؟ سولتو قلت لي منين جبتيها؟ قال لي كاينه في نيجيريا، جابها من نيجيريا. فكرتني بشي ايامات الجيل الذهبي راه غيعقل عليها. صافي كي كتشوفوا كاين الطواجن البرارد ما شاء الله، بومس، هواي، الطويجنات هانتوما كتشوفوا البرارد، هذوك البرمات، الشيشة حتى هي كاينه. كاين داك سميتو الطيوس هذوك ديال الغسيل ما شاء الله. واهم حاجة الراية المغربية. ايوا نتوما كتشوفوا معايا بقيت غير كنهز عرفتي، ولقيت هذاك الزيتون راه هو مغربي. ايوا الحمد لله والله العظيم لا يخطي علينا ريحه بلادنا ولا لا يخطي علينا بلادنا. واخا كلشي كاين ولكن طعم رمضان ما كاينش سبحان الله، ماشي بحال اللي راه كاينين في بلادنا. كتسمع الاذان، كتخرج تصلي التراويح. فاش غنقول لكم، ايوا صافي نتوما كتشوفوا معايا انايا هذاك سميتو ديال بيبي كنصور فيه وكنشوف تنقول او هذا واش الجيكو ديال الغلمي مع كبير بزاف. صافي كنوريكم انايا شنو عنده. نتوما العود ديال عود القماري، نتوما دوك الطويجنات ديال المسمن والحرشه وداك الشيء، جليلبات، السجادات. المهم كتحس براسكم شي شوية راكم في المغرب. سمحوا لي البنات راه تهلكت والله العظيم. ايوا واش غنديروا، الله يجعل مغفرة الذنوب. ضربني البرد بزاف، حضيوا راسكم البنات. هاد ال période بحال الخريف كيتبدل فيها الجو، الواحد ما تعرف شنو يلبس. فانا عراقيت وحيت التريكو صافي ويعطيني البرد. الحمد لله على كل حال. ايوا صافي هنايا المهم انا ساليت، خديت داكشي اللي غناخد. ايوا فاش جيت نهز ديك الشكاره ما نعاودش لكم شحال فيها من كيلو، شي 20 كيلو. ما وصلت المحطة ديال الكار هرست ليا كتافي. ايوا معليش كلشي كيفوت. واحد الشتا ما نعاودش لكم خيط من السما. عرفتي اختكم بقيت هنايا ساعة ديال المكانة، كان الكار ما غيجي حتى 11 وانا ساليت بكري مع ديك مع 9 ساليت. بقيت مجمعة مع الدري مسكين اللي خدام تما، ولكن صافي درت ديك 10 قلت راه نتحرك بشوية بشوية تنوصل. ايوا ساعة وصلت صافي، بقيت من 10 تقريبا حتى 11 وانا كنتسنى في داك الكار يجي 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 يجي. ايوا بزز باش جا صافي. راسي كان الا كتشوفوهم هطاو في المحطة وجيت نتدرج من الشتا حيت ما كان عندي لا مضل لا والو صراحة، خرجت بلا مضل. ايوا واش غادي نديرو، هذا هو سميتو الضريبة الغربة، الضريبة ديال اننا بعاد على كل شيء، ما عندنا ما نديرو. خاص الواحد يعتمد على راسو ويجمع راسو وصافي. اللي هذا اللي خلا مولاها اللي عطاه الله عطاه. صافي البنات اليوم بغيت نطرق معكم واحد الموضوع و même temps فيه واحد شوية ديال سميتو استفاده لكم. بغيت نوصيكم انكم وليو تحضيو تليفوناتكم. انا وقع لي واحد المفاجاة اللي ما توقعتهاش صراحة، ما جاتنيش على البال. واحد الليلة ما جانيش النعاس، الله يجيكم، يلا باديني هاد الشيء ديال الرواح وهذا، وطار عليا النعاس. بقيت شاده التليفون، راكم عارفين كتشد التليفون خلا مولاها نهبشو تتهبش حتى كتجبد حنش. بقيت كنهبش، دخلت الايميل ديالي كنقلب هادي من هنا. مع التليفون عندي فيه الايميل ديال القناة وفيه الايميل، واحد الايميل باش حليت التليفون النهار الاول، وداك الايميل باش حليت التليفون كان مؤخرا مرة كنبقى نتفرج مثلا في انستغرام ولا في يوتيوب ولا شي حاجة حتى كيطفى التليفون، حتى كيتسدى بوحدو، يعني تجيني bizarre شي شوية، تنقول ما عرفت علاش. وسميتو الايميل ديما ملي كنبغي نخدم شي حاجة كندخل الايميل كنلقى ديما كيطلب ليا mot de passe جديد، ديما كيطلب ليا mot de passe جديد. او ما فهمتش، تنقول علاش هاد هاد الايميل، هاد ال plan ديالو بحال هكا داير. فاش جيت بقيت المهم غير داخله كنرون وصافي تنخربق. انا هادشي ديال التليفونات راه ماشي غنقول لكم انني راني واو فيه، راني واعرة ولا شي حاجة. صافي بقيت هكا حتى كنلقى واحد النمرة داخله عندي في داك sécurisé ديال الايميل. تنقول هاد النمرة منين جاتني؟ شي شوية تنهبط لتحت كنلقى واحد الايميل حتى هو داخل، واحد الايميل ديال la récupération. المهم اش كيوقع؟ المهم فاش الصباح انا ما فهمت والو، زيد تليفون مشيت عند واحد الدري هنايا عنده داكشي ديال التليفونات، سولته قلت له عافاك شنو كيفاش هاد النمرة هادي عندي هنا وهاد الايميل؟ قال لي هذا عندك هاد الايميل دايرة sécurité باش كترجعي به الايميل ديالك الا مشالك. قلت ليه لا انا ما دايراش. قال لي وهاد النمرة انت اللي دايرة؟ قلت ليه لا. قال لي المهم راه قال لي تليفون كتعطيه لشي حد. قلت ليه زعما تليفوني تيكون هكا محطوط وصافي، مرة كندير ليه الكود مرة لا مرة. قال لي وراه شي حد دخل لك تي récupérer لك، تيراقب لك التليفون ديالك، بالعربية مهكر لك التليفون كامل، يعني انت هو كيتحكم لك في التليفون، داكشي اللي كديري كامل كيشوفو. يلا وشوفوا دابا هادشي هذا دابا في من غتثيقوا؟ قولوا لي الثقة ما بقاتش اخوتي، ردوا بالكم vraiment، ردوا بالكم، ردوا لتليفوناتكم، ما تخليهم تحدى حتى شي حد، لان الزمان ولا فيه بزاف ديال الغدر. لا حول ولا قوة الا بالله. عرفتي راه بقيت غير مصدومة. يسمحوا لي ما عرفتش واش غنحط هذا الفيديو ولا لا. المهم انا كتشوفوا وصلت للدار، نتوما كنشارك معكم التقضيه ديالي. جبت كاع انواع ديال الزيتون على الغدايد، جبت الحيمات ديال الغنمي، جبت الدجاج، هادشي كله حلال، اما للحلال والحرام هادشي كله راه حلال. جبت هنايا العظيمات، مسكينه تهلا فيها عطاني العظيمات الحريره، جبت شوية د الكبده والقلب والكفته، ايوا وجبت شوية ديال اللحم ديال البكري. المهم انواع ديال اللحم، واخا صراحة انا ما عنديش مع اللحم، ولكن الوالدة مسكينه دوز معايا رمضان، شنو ذنبها مسكينه ما تاكلش اللحم، انا عزيز عليا الحوت اكثر. صافي هنا جبت السميده، جبت السميده الرقيقة، جبت الغليظة الحسوه والرقيقه مثلا الحرشه ولا شي حاجة بحال هكا، جبت الكسيكسو، كسكسو رقيق. صافي المزهر، هذه الورقة بغيت ندير بها ساعة لقيتها كاملة كتفرتت حالتها. الصراحة هنايا والله العظيم الورقة ما تنلقاوهاش، عندنا مشكل. ايوا صافي جبت معايا المزهر وكل شيء. صافي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات. صراحة هنايا نتوما كتشوفوا معايا راني شاده الطريق غادا عند ال carabinieri. البنات اللي في ايطاليا راه عارفين ال carabinieri، وال carabinieri بحال الجدرميه، ماشي بوليس، هما يا جدرميه تقريبا، يعني هما اكثر شي شوية grade على البوليس، يعني من الاحسن كديروا شي déclaration ديروها عند ال carabinieri من الاحسن. صافي هنايا انايا مشيت لعندهم باش ن déclarer بديك النمرة، لان ديك النمرة الله يخليكم خدامه وفيها الواتساب. فاش هضرت معاه بواحد النمرة ديال الوالدة، قلت ليه عافاك شكون انت، ويقول لي شكون انت انا ما عرفتكش، قلت ليه انا فلانه، ويقول لي لا انا ما عرفتكش. قلت ليه هاد النمرة، صيفط ليه screenshot، قلت له هاد النمرة لقيتها عندي في تليفوني، شنو كدير عندي هنا؟ هو ي bloquer ني في البلاصة. منو bloqua ني وانا نصيفط ليه من نمرتي. قلت ليه المهم ما بغيتيش تقول لي شكون انت، راه ال carabinieri قال لي شكون انت، نتسنى استدعاء غتجيك. ويقول لي لا سمحي لي انا ما عرفتك شكون انت، والنمره ديالي ما عرفتهاش كيفاش توصلت ليك، وانا سمحي لي حيت bloqué تك، ولا يدخل ويخرج في الهضرة. قلت له ماشي مشكل، قلت لي الدنيا هانيه، ولكن نتلاقاو عند ال carabinieri انا وياك، المهم راه عارفوك شكون انت. للاسف انا ما بغاوش يقولوا لي ال carabinieri شكون هو، ما عرفتش علاش. قلت لهم غيقولوا لي، قالوا لي المهم هو كاين هنا في ايطاليا، ولكن ما نقدروش نقولوا لك شكون حتى نديرو denuncia ونساليو زعما déclaration، وغادي نصيفطوها للبوليس اللي خاص بهذا الشيء ديال المعلوميات وهذا، وديك الساعة راه يستدعيك وشوفي وتبعوا المحكمة اش غدير معكم. ايوا حسبنا الله ونعم الوكيل، والله ياخذ الحق في اي واحد كيدير شي حاجة ماشي هي هذيك. وراه من النية كيربح الانسان، يمشي بنيته، راه ربي كيبين ليه بزاف ديال الحوايج. المهم البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. اسمحوا لي راني اليوم ما تديوش على هذا الفيديو، راه حالته بمشاركة الكحبه. ايوا الله يجيب لنا الشفاء ليا ولجميع المسلمين يا ربي، كاع اللي مريض، والله يرزقكم الصحة والعافية ويقويكم ان شاء الله على هذا الشهر المبارك ويقوينا اجمعين، والله يسمح لنا ويغفر ذنوبنا في هذا الشهر المبارك يا ربي. وتهلاو ليا في صحيحتكم مرة اخرى، ورمضان كريم، ونتلاقاو في فيديو ماجي ان شاء الله نشارك معكم شي شوية حتى انا طبلتي ديال الفطور وكيفاش كيدوز نهاري وكيفاش المهم نشارك معكم اي حاجة درتها ان شاء الله. صبروا عليا نبرا شي شوية. بسلامه عليكم، بوسه كبيرة.